سواء كلمات إنجليزية مسروقة من اللغة العربية وسكيب سكين قبل ما نبدأ أول كلمة بطاطس معناها بالإنجليزي بوتيتوز وثاني كلمة طماطم ومعناها بالإنجليزي توميتو وثالث كلمة قطن معناها بالإنجليزي قطن وكما بعدها ليمون ومعناها ليمون وكما بعدها جمل ومعناها كميل وكما بعدها سكر معناها شوجر والكلمة بعد كده مراية ومعناها ميرور بس كيف علي كل اسمك بالعربي والانجليزي سيو سي